Recoucou, Aslama, Shirakom, ça va? Bah oui, je viens de l'annoncer. Alors, je voulais pas l'annoncer hier parce que j'ai commandé Dior Winsitom, Alzheimer. Donc du coup, je voulais faire autre chose. Hier, on a parlé du brer tout à l'heure. Mais comme on me les a ramenés d'Orca, on a préféré laisser le brer pour demain et faire aujourd'hui le mhinchet et les cigares. Mhinchet, pourquoi on dit mhinchet? Parce qu'on fait des petites mhinchas. هي المحنشه سي كبيره تفير خبزه elle va faire خبزه محنشه كبيره ودير لكم وحده صغيره une part individuelle comme ça voilà donc j'attends que يبداو يطلعوا شويه partager اليوم راح تشوفونا تكرهوا منا on est là toute la journée avec vous لا وشفون les وشفون elles sont là حصلنا انا مدام وشفون مادموزيل وشفون تحيروا وين نروح وشفون جاي انا يخرج علي للزرقاء اسمه كاع ما يذكرش الله غالب يعني جو سوي مادموزيل وشفون مدام بالشيخ فوالا اي سا سي مدام مادموزيل وشفون مدام عون Voilà. يعني pour être clair, hein, c'est-à-dire Oujfoun c'est demoiselle. Mais nous on préfère faire honneur à notre papa, à notre nom de jeune. On le garde. Alors, vous avez mangé, vous avez déjeuné, c'était bon chez vous. Ah, la charchoucha de Nazo, elle était excellente. صحتكم. يعطيها الصحة كليت بالمنديل بالمشوارة. Alors, partagez s'il vous plaît les filles, invitez vos amis, vos copines, vos copains, vos maris. حسنا تعرفوا طيب ولا ما تعرفوش لا ما عندك تتعلموا ما زدناش معلمين même حنا on a tout appris. Alors غير ما كان لا حاجة ما تخلعكم. Alors, je sais pas est-ce que vous voyez bien parce que j'ai remarqué من قبل le live عاود شفتو c'était un peu flou. Merci de mentionner ça. كي يكون فلو قولوا لي باش نسقم شويه من عندي باش تشوفوا bien les étapes et tout ça. هيا نلحقوا 50 نبداو. نلحقوا 50 فيو نبداو. كنت عندي فاتوك تاع اللايف هكذا يديروا. هكذا. Ça marche de ce principe. Vous êtes des exemples. Merci. Merci Sarah. يا ودي c'est une thérapie نقولها. السلامة مرحبا ولا c'est une thérapie. يعني عجوزتها مهبلتها وراجلها مهبلها وما كاين كوزينه تسلك فيها شويه والخدمه aussi comme mon cas انايا c'est mon boulot qui me stresse beaucoup. Ben je suis algérienne, je parle en français, je parle en arabe, معليش y a pas de problème. Quand parler en arabe, c'est tu es Je suis ولا غير algérienne الفيغورة تاع algérienne. je parle شكون هدايا اونزو فيغيرا والله غالب عندنا فيك احنا نسى نخدموا بزاف في الزنقه نعم ملي نخدموا معاهم لي ستركتور كاع فيك يهضروا فرونسي لا غالب C'est une langue اللي قرينا بها واللي on applique فلا واش يسموها مي نهضروا العربيه مي في دارنا نهضروا هكذا باش نتفاهموا هذا هو اللونغاج تاعنا تاع الدار فوالا ما زدناش في الامريكان زدنا هنا برا علي زيدوا كيفاش نقولوا بارطاجي طبق لا بارطاجي هذه كاع يقولوها العاميه بارطاجي بصح بارطاج ما تقوليهاش بالديليكاتيس يقولون بارطاجي بارطاج نبيله عسلامه كما تقولها شارليمونتي Allez, s'il vous plaît. Voilà, partagez maximum de s'il vous plaît. هذاك راه اللي بعث لك. Merci de parler. هما اللي عندهم بروبليم مع اللغة العربية واللغة الفرنسية. لا غالب. لو بروشان لايف نديروه لكم ان انجلش. ندير لكم الواعرة. كيما البارح للزول شتيهاش؟ مقولة هذيك. لازم ترانزليتر. I speak English. Is my English. I like my English. I love my English. هكذا حنايا. Et les kilos, ah bah bonjour, hein, on en dit bonjour les kilos. Des fois ماشي بزاف. بون اونتر كيومي حنا نديرو بصح نديرو نمدو بزاف صدق ما تشوفوش واش نديرو ناكلوها باش نتفاهموا. فوالا مي اون غوت دو تو اون غوت دو تو اون غوت دو تو. بون انا ما عنديش بروبليم تاع لي كيلو. هلو طبيبه الله يبارك. الدارجه c'est un mélange d'arabe et français. Vous n'allez quand même pas vous exprimer en arabe. هذاك واش خص. انا حنقول لهم كما 10 وما دارش السيناريو تاعو بالعربيه الفصحى. بارطاجي فوالا طبيبه بارطاجي ماكسيموم خوتي كما قال راجلي في كلامه والغرابه هذوما ماشي بارطاجي فو با بارطاجي هو بالدبليو من الاخر بارطاجي هو بالدبليو مع الاخر نورمال لا غالب انا نعاود كي يديروا لي لا غومارك نعاود نولي نهضر لهم شويه بالعربيه وخلاص وهي رايحه شنو ندير قهوه الراجل انتم ما تفتحوش على عرضكم
ميرسي فيفي ميرسي. عيطوا لخوتكم عيطوا لخوتكم. هذا شحال نقدر نهضروا والله ما فهمت. دوكو كان نهضر لهم الجيروا حيفهموني ما يفهمونيش تاني. اكزاكتومون. ما ندخلوش في المشاكل تاع الاخر. يا اخي حنا تزينين 48 بلا يهضروا كاع اللونغاج. Exactement. Allez, on est à 30. Il reste 20 personnes. Yallah, s'il vous plaît. Allez, live mhencha et des cigares. Exactement, juste exactement. Naturel. L'essentiel que le message passe. هذا ما كان. واللي ما فهمش نعاودوا له et tout ça. Si vous avez des questions, مرحبا. سقسيونا, posez-nous vos questions. On est là pour vous répondre. Et si vous avez des suggestions ou là, مرحبا. عنده اسئله واللي عنده استفسار فوالا. جيبوا لنا طبيبه طاووس، جيبوا لنا طاووس نشوفوها. دكتوره تاعنا. ما في حتى واحد حاله والله ان لايف ديسير جادور. وي ذا نيجاتيف كومنت هذوك واش نقول لكم. هذا غالب لازم اوني با الجيريان سي با نيكزيست. تبيسي فنيجل ومغرفه الله الله. وبيطا وغير داكا. ورانا في الخيامه ونعملوا في المحينشات وعلى قانيهم وجابوا لنا الورق تاع الديول كيما تقول طاووس. هذا القاموس العصيبي ماشي قاموس الصيفي. ايه ها بشويه ماشي قاموس الصيفي، هذا قاموس العصيبي المرقق. حنايا وني فيير دي C'est les ruptures des produits qui me stressent. Exactement. C'est les ruptures. Mais بصح مازال ما عرفتش شكونك يا جوي. مازال الخفاء هذا. قولي لي باش نليفريكم راني نبلوكي. جو في بلوكي توت لي ليفريزون تاع السمانه الجايه. عطوني كاع لي بروفيل تاعكم تاع ماسنجر حتى نقولوا شكون اللي كانت معايا لايف. دبروا ريسانكم. لا mais là vous aurez pas de produit la semaine prochaine hein. انا قلت لكم. ميرسي ميرسي ريما. ميرسي سيهام ميرسي. وراي الطاووس ما شفتاش وراي. ولا تقول لك رانا حاضرين. وراي الطاووس وراي دوك تكلاشيهم الطاووس تسقدوهم كاع في اللايف تسرسبهم. On est à 43. هيا فيا كره والله يا امين غير نديروا لك لاير كيك لايف. امين مهري لاير كيك لايف. امين مالي ما نحوش لاير كيك لايف. قالي لي غوسيت دي لاير. لا ولا انا نحوس لاير كيك ليفري ماشي لايف. ندير لك لايف وروح تديها خويا. Eh ben la copine de ma copine c'est ma copine. الله. قولوا امين لابيش تاعك نوجدها لك تجي تديها. علاش يا كو ما سور qui ne sait pas faire même pas mouscoutou. t'as de la chance. مي شابوطي شاكي تهضري على حياة. راكي تهضري على حياة. راكي تحقري. خذ حياة بوطيش. لا تتعلم حياة دار الدير لالا. سجدة لله. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ميرسي. جوي راني بلوكيتكم. راك سمعت امين. براي مدينة صح. جيبوا لنا مدينة مولات العراس. هيا نازوني على 48. هيا ما سير باش نديروا لهم راهم يستناو. فوالا تاغي تو الموند. Invitez vos amis, vos copains, copines, famille, الحباب الجيران. اليوم ماشي كل يوم. بديناها بشخشوخه نكملوها بال. اليوم شوفوا رحنا المسيره ولينا العالجين. شحال راكم؟ toi aussi tu peux me dépanner donc Sarah, indice, moi aussi je peux te dépanner. Un centre ou la fournisseur? Bonjour de France. ماشي جابينا. تحياتنا ناس فرنسا. واش خلينا؟ ناس لي زيتازوني كندا. حبيتي تذوقي؟ مرحبا. كملتي كاع؟ مرحبا. درتيش لاباستي ديري لاباستي.
هيا كوراج واحد برك واحد انا 49 هيا صح بسم الله نتكلوا على الله. يعطيكم الصحة. سوف نبدا العمليه. تعالي الى هنا. الوغ دوك خلاص ما كنتش تشوفوا الفيغور راح تشوفوا لا بريباراسيون. شوفوا غير اليدين الفيغوره تاعي تانيك ما تصلحش. هاي بسم الله. Allez. Quand vous voyez, bon moi je touche avec يديا باسكو نخدم بيديا الله غالب. كوكو كتكوتا. هاو اللوز سا سي لوز مع دي نوازيت توريفيي مرحيين. يا موندا غير بيعيها. يا موندا نديرو اون كويير. قال لك كي انفيتي لي جون دو واتساب. امين بركه ما تشوش. معليش قول له مرحبا قول له ما تعرفش انت الحطه تاع واتسوف بالك تغلط ياكلوا الفواغرا. Les meilleurs milieux, c'est faire type Unidacon, je défends ma gamme. انا وشنو هادو لي واش نتوما صحاب كوكو عقيله. يا ودي كاع ملاح ليسونسيال لي سونطخ يخدموا. Allez, على بركه الله on commence. فوالا كون فو فوايي هنايا نديرو اللوز. انا اللوز درتو ابيض مملوط و ناشف بيان بصح ماشي حمر باش نتفاهموا باسكو يتحرق في الكوشه هكذا. Ça veut dire il faut pas s'aventurer à torréfier اللوز تانيك ما تحمروهش خلوه ابيض. لي نوازيت نقيوهم طوريفي تانيك شويه باش يمدوا هاد لا كولور هكذايا لا كنت تشوفوا فيها يكون هذاك ابيض وهذاك مارون. لا ندير اون كويير تاع بور بور بور. هاد لا كويير لاستيس باش يجي اللوز يقعد توجور طري باش ما يبسش ما يبش. Et là voilà le sucre. Bon, tu vois la quantité, le sucre c'est pas des mesures, attention, ou là de un poids ou là. On met le sucre comme ça. Ça dépend كاش نتوما تحبوهم. تحبوا sucré. انا l'astuce تاع السكر c'est quand je mélange le tout comme ça. Bonjour. On mélange la totalité. Alors comme تقدروا ديروه لوز وحده كم تقدروا ديروا لوز وجوز لوز وبيستاش لوز وبندق لوز الكاوكاو اللي ما قدروش يديروا الكاوكاو بحلوه الترك يجيو سي تري بون. فوالا سي با اوبليجي ديروا غير باللوز ولا تشروه بيض مملوط. نعطيكم استوس الكاوكاو سي فو فولي ترافاي افيك. شروه بيض مملوط فوروه بالقارص بقشور القارص ولا فاني ومن بعد هذيك حطوه ينشف وديروه جوزوه في الكوشه يسو طوريفي بصح يقعد ابيض شويه برك هكذا. بون لو سكر باش تعرفوه شوفوا كي ترفدو يولي يبرق السكر. انا نعرف العبار باسكو بون خدمتي هذا واش ندير. كي ديروه مع اللوز هكذا وزالي تخوفي لو سكر ولي زاموند تاعك يبغي. هذا هو لا ميزور تاع اللوز اكزاكت. راكو تشوفوا مليح. استناو ندير لكم لو فلاش باش تشوفوا مليح. فوالا نحلو هذاك الزبده مليح لداخل جبر. بسم الله خلي دار واحد يديري دارتو عينها ميزانها. نتوما واش عندكم كونتيتي نتوما واش ما نربطكمش بالواش يسموها اتونسيون ها. ميرسي طبيبه. ميم اللي عندها شويه قلت لك كي تكملوا الكاوكاو تحمروه وتخرجوه خلوه يبرد رحيوه. كي تكملوا ترحيه شرب بطاطا تاع حلوه بالترك اوردينير اتونسيون فتوها فيه. ديروا لو سكر موان اتونسيون ديروا شويه زبيده تانيك فيه وتخلطوه وتطموه بالماء الاخر. يجي واحد لي سيجار واحد المحنشات وواحد لاخر تري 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 بون. وراسك يا طاووس غير يلحقك البغاش نصوتيهم كاع وانت اللي فريك. عطينا نادرس طاووس. عسلامه طبيبه مرحبا بك. ودي دواني السلعه يا بوندا. قولي لنا انت شكون عاكوش. عايد زيد في الوسمو. لا زهراء لازم تمسو لازم يشرب شويه اللوز اتونسيون بور افوار اون بوتيت بات ماشي اون ريال بات. وليدك يعطي سون بيتي راجلي ما يسكتش وليدك لا اله الا الله. فوالا عاكو تشوفوا كاش تعمل زادت له المزهر بلاتو بالمزهر. هو اللي يحب يوجد هادي باش السكر تاعو يذوب يوجدها الصباح ولا لافي ويشمخها يبللها ويخليها باش تولي له كوم اون بات. سينون بوفي لا فير هكذا ديريكتومون اتونسيون سي با. واش نقول لكم الريحه راهي تطلع الله الله. شتي النوازيت طوريفي ما ديري حفينه بركا ماشي لازم كيلوات حفينه
ايوا تقدروا تسكتوا لنا شويه معليش رانا في اللايف. البروبليم عندي في داري ما عنديش بيبان كلش اوبن سبيس لكن كلش بهدلتينا بهدلتينا. Voilà. Quand je fais ça, On peut façonner un boudin. c'est-à-dire vous pouvez façonner un boudin وتوجدوهم وتحطوه. Voilà. Vous voyez? C'est ça. هاي Allez, دوكا كيما قالوا الناس بكري صحيفو كانا شوازيغ ديول شابين. لا دوك نوريكم مازال ما لحقناش للديول. هي عندها انتو اللي كنقولوا لها تعطيكم لادريس باسكو الديول نو با قرفه. نو با قرفه. لا با قرفه. هذيك القرفه ولا شويه مستكاي توسا نديروها في البريوات المراكشيه تاع المروك هذيك. باش نهار نديره لكم سي فري سي تري بون يتقلاو سي تري تري بون. مي حنا هنا سي بيور الجيروي ما فيه والو سكر. Parce qu'il y a la noisette qui est là, donc... Non, la noisette, شوفوا elle donne هذاك وشنو؟ Voilà. Voilà, la farce elle est prête. Donc on va cacher le sucre. Voilà ma farce, vous voyez? C'est une pâte. Même قيلا حتخدموا بها instantanément. مازال شويه خلوها تشرب. شوفوا انا مانيش حندير بها ديريكت. Donc on va la laisser un petit peu. Bon, هاد السيجاري تو سا حنا ما نديروهمش في المقله. نطيبوهم في الكوشه باش يداينوا باش يقعدوا بلو لونطون ويقعدوا توجور كروسيون. الوغ المحنشه لا فغي محنشه طيب في التحميره تاع النحاس فوق النار وراكي تحمري فيها تحمري فيها تحمري فيها. الوغ حنا قوم غابيدوس on a changé pour المقله تيفال elle colle pas. Voilà. فوالا يدها تسنحها. دونك دوكو ينديروها في الكوشه طيب يا نطيبوها فوق الوسمو فوق لا غازينيير ورانا نطيبو فيها نحمرو فيها نحوشو فيها نحمرو نحوشو حتى تحمر. مي باغ كونطخ لي سيغار اون لي في كوير هنايا. دوك نورو لكم كيفاش باش يقعدوا لكم بلو لونطون سورتو كي تجبدوهم من الكوشه تقطروهم من الزيت وتحطوهم دون دي بواط ان فير هذوك ميتاليك وتخبوهم. واش نقول لكم ان ريغال. هام ليك الديول مو جو لي كوموند بير خادم. هما ناس الصنعاء ناس الديول ناس الفحص يعرفوا الديول يعرفوا الرشته يعرفوا المقسمين درتيه لي ساره كان هنايا جو سي با الي لا. دونك جو لي كوموند حنا باش نديرو السيجار لازم نقسموا الحبه على زوج. نقسموا حبه الديول اون دو. حبه الديول على زوج. انا نقسم لو باكي ديريكتومون اون بعد جو كومونس ا اوفرير كوم سا. D'accord. Voilà. Et là, j'ai mes feuilles qui sont préparées déjà. Attention, لازم يتغطاوه ما لازمش يقرفشوا. Sinon ييبسوا ما يقدروش يقولوا مانيا. Voilà. Voilà ها هي الديول نعاودوا نردوها. On va commencer بال قولوا لي نعطيكم لادريس تاع مول الديول vous commandez chez lui vous passez récupérer elles sont fraîches propres بنان. وي وي علامة تاع بكريه تاع خبزه المحنشه تاع السيجار تاع باسكو في السيجار اون با دو بروبليم افيك الديول سي افيك المحنشه كي تدوروها كي تقفلوها سي لا وين الديول يديروا لكم ان بروبليم. نعطيك هذه تخدمي فوقها. تيان parce que c'est pas une femme c'est un monsieur c'est le جواج ديالي تاع لو كارتيer je commande chez lui y a pas de problème ça rounette. شوفوا لو سانس pour avoir سيجار شباب باش يجيكم مبروم الاخر. وهذا التقطاع اللي يقعد من تحت هذه هي لا باج كيبغي لا فاس كيبغي ها هي وراهي. فوالا اي اون فا كومونسي نبرمو وتبرمها بالعقل. سي عجينه نسفاري بالخادم يا ناس الفحص لا مي بصح تاع المارشي وتاع الجواج ديالي سي با لا ميم شوز. با لا ميم شوز. فوايي كاش يجي مبروم. ها اي بسم الله ما نديرلوش لاكول هذيك لا فارين بالماء باسكو يشد روحو ديجا في السنيوه. نحطوا لو كوتي المفتوح من تحت وحده قدام وحده. Regardez, voilà. Voilà. Et elle va faire cigare par cigare. ويجوا مبرومين كامل على حبه وحده يجوا كامل فيهم لا ميم بورسيون تاع اللوز. بون سولوي كي مانياك كيما انا ويحب يدير حاجه على حبه انا دوكا مانيش دايرتها. بريباري ولا فارس تاعكم et vous pesez vous faites 15 غرام ça dépend شحال تحبوا ديروا لي كيفاش تحبوا السيجار يجيكم معمر تاعك. بعد vous façonnez les boudins
fait un plateau déjà توجدوه préalable et vous commencez voilà. انا جو سوي لانسيان ايكول نخدم بالمغرفه ديريكت ني بودا نعمر بوزور ما نحربش ما نندب فوالا شوفوا كاش يجيو الله الله واخا انا راني بالمغرفه نو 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 في الحومه ديالنا شتي هذيك ليكول بريمير تو كونتينيو تو دروا يا اون موسكي افون لا موسكي كاين جواج واحد الشيخ مع بنته يبيعوا يكومونديو عند لي بون فام دو عنده وحده قدامه il m'a pas donné l'adresse de la femme je commande toujours chez lui الحق يجيب لي je commande 5 دوزان وكامل يجوا على ورقه الى البوراك تاعهم يجي داك البوراك الله الله يبارك سي ميم للبوراك باش نفهموا الى البسطيله تجيكم علامه ساره ديري لنا منيو ماروكان تاعك بون مو شي با ترو ما نكذبش on le fera inchallah alors Samia Ben Khaznal te dit Naziha tu m'épates ma chérie ta manicure superbe لا قولها يخا باش نجو الصباح البيانه ولا شي ندورو في الكوزينه لا انا بلازم Tu as compris Fifi وين قلت لك avant d'entamer la descente تاعنا تكملي قباله تصايبيه الجواج كاين لا فارماسي كاين خدار اون بوشري ومن بعد كاين هو الجواج قريب انفاس لواحد لو كافي فوالا في القهوه التماك فوالا تشوفوا كاش راهي تعمل فيهم ما دارت لهم البلون فولي ما بانت لهم والو البلون فولي البلون دو فيها باردون ما كانش حاجه سهله قد لي سيغار وانا نعطيكم استوس انا نوجدهم نبرمهم نديرهم دون دي بلاطو ونخبي جو فيلم بيان باش ما يقعدش الريحه ونخبيه في الكونجيلاتور حبيب قلبي الكونجيلاتور انا كل ما تهضروا معايا نقول لكم كونجيلاتور خبيه في الكونجيلاتور نوجد لي سيغار في الكونجيلاتور الصامصه في الكونجيلاتور الخبزه تاع القطايف نقفلها ونديرها في الكونجيلاتور الخبزه تاع المحنشه كما تاليه كيف جي مونكري با قد في طبيبه تموت عليك تحبك قولها اوسي مرحبا فوالا سي فري حنا بريبار تو سا ونخبو في الكونجيلاتور كي يكون جايكم الضيف على الغفله تجبدي تحطي وتحمري وجهك وتحطي الله شابه نديرو في السنيوه كيما بلاره المعجون مخبيه كيما تو سا alors c'est pour ça qu'on dit الضيف مرحبا به il vient à tout moment عنده حقه مخبي كلش حقه مخبي سي صح الدار توجور مخدومه même s'il vient il trouve du désordre الله غالب on a des enfants exactement il y a le balai magique ومن بعد ندير لكم انايا لي بون بلون تاعي تاع السير تاع الغبا parce que sinon c'est pas évident. Et bien sûr, il y a la bonne femme اللي تجي de temps en temps تعاوننا باش دير لو غران ميناج اي تو صا الله غالب. بكري كنا نديرو كلش وحدنا. الله يسلمكم الله يسلمكم. Voilà, on fera aussi un live قطايف. كعيكعات مسكرين. شراك العريان. مقروط الكوشه تاع بليده. لا البراج ان شاء الله. معجون تشينا راه جاي نديرو تشينا. نديرو التوينه. معجون تباسه ضربتكم هي محضبه. ما عندك درت لكم لي زيكسبليكاسيون جافي با. ما نعرفش. عندهاش الكوراج. ما نعرفش نعرف مدام كوراج هي انا نعرف نبيبلي برك هذا واش نعرف ندير لايف غير في الطرود نعرف ندير لايف من لادوان لايغوفريت للدي سي بي وليه هذا مكان مع طرونزيتير يسلمكم ميرسي فوالا اني جايه ان كافي نوار après ma part de la cherchoucha de ce matin ça sera مرحبا ولا غير دابا درت لهم قهوه هم يشربوا فيها السلامه لميا ولا سير كنتي مع البالي في السحين كنتي مع الميناج في المراحل الله Une fois retiré du congélo, comment les décongeler? شويه برك شويه برك ils vous enfourner. On directement préchauffer le four et vous enfourner directement. Et يجيكم بالطبع. يجوا شوفي تقولي درتيهم ديك الدقيقه وخرجتيها. وتكوني موجده العسل تاعك بيان سور العسل ما جاتك بنينه حياه بصحتكم حنونه. ولا نبعثوا او ندير لكم البراجيح سي ريان طاطا هي اللي دوموندي البراج او سي ريان البراج سي ريان شوفهم ساهلين ميرسي طبيبه ميرسي فيفي الله يخليك قد كتاب باب وزات لا فيرتي دي الجيريان قاريات شاطرات جولي اون بليس ما شاء الله يعيشك
واش قعد من جولي ويلي ويلي مع زوج دراري غير صغيان. On essaye رانا بالعقل. On veut être les femmes modernes et en même temps c'est les femmes. On veut montrer la génération là طالعه c'est qu'on peut faire tout, attention. C'est une volonté برك. هذا شطا ماشي كيسيون تاع الشطاره، كيسيون تاع حطان الراس سي تو. هذا ما كان. On peut être les femmes اللي تلبس الكوتشي والديور هذه فيفي هي اللي تحبهم وتعصب راسها ودير الشخشوخه. لا قرميه على ميزون كوم دي ما غراند سور. سي سا. العاده والعوايد عرفتك راكي صبحتي فاطمه طوج بين ضرابز والدروج. قلنا من قبيله سمعي اللايف تاعنا تاع قبيل تعرفي وشكون نقولوا عليك. عرفناك يا لامو عرفناك راهي مع المكنسه كيما يقولوا. هاكو تشوفوا كيفاش يجيو. يا ودي هذا يشد هذا نار المقله ينداو. لا مام سي ديفيسيل قد يوقفي قلي ولا هادو تديريهم تدفعيهم يطيبوا وجيها تقلبيهم. الديفيرونس تاعهم كيما مقروط المقله كي تري بون il faut pas nier ça مي بصح ما يضاينش. مي مقروط الكوشه يضاين يقعد. صاغه هي اللي راهي صاغه هي اللي راهي اي ساغيت با يديق خاطري كيما نهدرش. قال لك سيري لينياك بدا يخاف على لو بلاطو ام سي سلاميه ضربوا له ضربوا له الحصيره. هو يموت على لي دو بريك. يسلمكم. وي اون فا فير لو منو ماروك ان شاء الله avec بسطيله اي تو نديرو محمر وانا ندير لكم الكفتاجي التونسي. من بعد نوريكم شنو هو الكفتاجي التونسي. اكيد تحكي على فاطمه طوجه ولا الفركاسي تاعهم. ندير لكم البطبوط ان شاء الله. عينوني الالجيريان ضربوني بعين. هاي فتحت ندير الالجيريان مع نسلواس. جاست عليا صرت فيا. ميرسي اسنا ونعبد تشوفوا. الله يسلمك جيجي اون طومبراس. كلنا الضب كما قالوا. السنين pour l'accent algérois ça me rappelle زايد القديمه. Je vous adore merci. يا ودي on est des Algériens. on est fiers d'être شاوي قبيلي الجيري عصيني. اجي لابو اجي راني عندنا زيحه. اجي اون برون ان تي بلي سيجار. الله والارواح هي انا هنا. هاني بديت نشوف. هاي بدات تباكلي تشوفوا. بديت نباكلي. ماما انا شي با بيرفكت اتونسيون. صدق لي ديبيوتون تقول لهم ما تخافوش تو تي ريكوبيرابل. اكيد تشوفي بيبينا ساره تخدم فوتوغراف. ناصر تخدم ناصر الفوتوغراف لي انستالاسيون دي زيكيبمون. تخدم بارتو ما في الكوزينه دائما تخدم الفوتوغراف. لأعرافكم ومناسباتكم نحن موجودون. Vous dites des mots que je ne connaissais pas d'emblée. يا اختي تزايد قديمه. ايه لا غالب. Et on essaie de nous maîtriser شويه باسكو لو كان دي فوا كي نطلقوا هذاك العود تاعنا ما نقولوش كلمه واحده اخرى. العود تاعنا تاع لي زالجير ما نقولها تولي الناس توزر فينا كي نولوا نهضروا بالمعاني. ما عندكم نهضروا كامل ولا غير on essaie de simplifier la vie à tout le monde. نقول لكم انا شوي بارمي لي جون اللي تهضر كاع لي لونكاج. كي نهضر شاويه تقول انا شاويه مني وحبس مني ويا زين. ميرسي جارتي العزيزه. كي نهضر وهرانيه كيف انا في الخيامه. هذاك هو جادور كاع لي ريجيون تاع بلادنا. نعملوا لي سيجار نوجدوا فيهم القهيوه. مازال ايهو على المعاني. قال لك ناس الاندلس تفهم بالاشاره. لا مو هاي جات الكويكيبيير تاعي على السلامه. راكي سير بضرب زبدروج انتي كانا. اش بيك يو بحر منا خرج. تبحر منو؟ عندنا قطب جانا ضيف وراه يضل يدور. وين راهو؟ ايه سكتي برك. قال لك كل ند يطيح على ندو كل ما يصير في مجراه. وعلى ما قولت ساره وشكون ياكل في السفنج وفي معوج. قال له دراهمية حامق بن حامق. هذه مقولة تاعها. هذه في خاطر نجيبوها وندود. Alors vos époux sont conscients des trésors qu'ils ont entre les mains. Non.
ان الله المستعان في هذه يرحم بابك ما تقلبيليش المجاريح كما قالت لها وحده. يعطيك صحيحتك لامو لما الدنيا نقيقيه اي تشعل تولول الله الله. قول روحي تاكلي شي سيجاريه والله هاجي لامو روحي انا هنا كملوها بالبقالات. سكتي برك هذيك في رمضان وقيله ما نصوموا ما نصلوا ما نقراو القران نقعدوا غير في اللايف. Oui, Nina Lando, on est de retour. De retour avec un truc qui est facile à faire. Ah, Nadia, Nas l'Espagne, salama madame. الله يخليك. ايه ندير محنشه مش بيكم ها. انا ضالي تقول هذه بنتي ضلتك فين. ميرسي السلامه مدينه. هذا وين طليتي علينا والشمع شاعلين. فرشي في الارض وكولي سقي وكولي. عالسلامة لا مدينة. هذا وين طلي علينا. خلعته إليا لياس وش بيها بنتك. الله يحضرك معانا مدام نادية. خلينا وش بيها بنتها. Je peux zoomer la farce. Voilà, elle est là. Il y a des amandes, il y a des noisettes torréfiées. Les amandes, non, ماشي torréfiées. La couleur هذه من هاد la couleur من les noisettes torréfiées. Il y a du sucre et le mazhar. ليلو ماما حنوني ساي. إليا روحي ديري دودو ماما. ان شاء الله لامو ان شاء الله. غوبوز توا حنونه الله يعطيك صحيحتك. نعطيك حليبه عطيها حليب. عطيك حليبه إليا. الله يخليك ناس لونجلتير مرحبا بكم معنا. ناس لاسبان ناس باغي راكم اون فورس. ريحه البلاد سامحونا رانا شهيناكم في الجنه ان شاء الله. ربي معاكم. Oui, voilà. Il faut pas les protocoles les chichis, hein. Moi avec mes mains et ça passe. Voilà. C'est parce que elle met bien son boudin, elle le roule, chauffer كاش تعملوا. هاد لي بودان انا ندير فيهم ديريكتومون. نتوما pour vous faciliter la tâche. Préparez votre farce. وجدوا الاخر تاعكم لا فارس تاعكم وجدوهم من قبل. وتجي انا عندي عيني ميزانيه نخرجهم كاع حبه وحده. باسكو كي تكون كونت تلغول سون سيجار تزبط تبرمو. فوالا تزير عليه. فوالا ريغاردي كاشاي تعمل لا. شوف كول بيان ما في سي ونبدا وتزير ونطلع صباعي. السير الورقه تهرب لي نعاود نردها. لو سير فوالا باش يجي كوم ان فري سيجار مبروم حبه على حبه. فوالا قتل الاخرانيه نكونوا كملنا لي سيجار. دوك ندير لكم المحنشه. هنا واش درتي اون دوزان. هنا اون دوزان تحقي. مرحبا انو بونجور لي كيلو. قالت لي ديهم انت هي دير لاطاي وانا ندير المحين لي سيجار نهار كامل وانا طايحه عليهم. انت تشادور. انا نموت على الحلو بصح انت تاكلي غير السيجار. انا نحب السيجار. انا ناكل كاع تو سكي سكر. موا سي مون دادا. بونجور ريما سلامه. والله توحشنا غراف هاد l'ambiance. Je me régale à vous regarder. مرحبا. On vous fera des lives au fur et à mesure chaque jour inchallah. يا ربي قدرنا نديرو. Alors اليوم j'ai passé le week-end avec eux mais la semaine prochaine pendant la semaine je vais vous faire des lives من الدار inchallah. Même هي elle va faire des lives et tout. لا اختي نادتهولك ليك انا خاصني. قالت لك لا اختي نادتهولك. Alors maintenant elle va préparer celle des les dioles pour المحنشه pour خبزه المحنشه. يعطيكم الصحه وربي يبارك لمتكم. الله يخليك باتول. ميرسي. بونجور بيبا العزيزه واش راكي توحشناكم. ما معنا لي سيجار سورتو في رمضان مور هذاك الفطور هذيك القهيوه تقعدي راسك بها. انا شوفوا الديول شحال شابين. شوفوا regardez ça c'est des vrais ديول. ça هادو هما الديول يبرقوا. ça c'est la face qui تاع من الداخل وهذه اللي تبرق. ça c'est des vrais ديول. تقدروا ديروا. moi j'adore la toile série façon 46 مانش. كي برك نهار درتنا لا فيرماج تاع 46 مانش. l'expérience qui parle. يعطيك الصحة. الله يسلمك يا مدام سارة بيبي.
باي باي لو هيلتي ودي سكتي كي يحضر الوضوء يبطل التيمم يا بيبينا كي نشوف السيجار كيفاش واش ما بقى هذه صابرينا ولا هي صابرينا راه يابسه واش تزيد تشيان ما بقى فيها والو ما تقولي والده وعندها طفل حياه وي معليش حنونه يجوزوا اليامات هادو يتحلوا لي فرونتيير اي اون فا توس فو روتروفي ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير هذا ما كان تكونوا ملمومين ومطمومين وماشي ناقصين اكزاكتومون سي سا سي سا لا سي سا سكي ديفيسيل في هاد لا بيريود وي حنا مور الفطور سي هذاك القهيوه وتقعدي راسك الله بحبيبه سيجار ولا بمحنشه ولا بقطايف حنا سي لو ريتويال دافون رمضان وندوقوا الجيران معانا بيان سور مي فوازين يقولوا لكم لا في تاع رمضان ياخذوا كامل حقهم تاع لي سيجار وتاع لي سي عبير خادم مدام جو فو دونغي لو نيميرو تاع الجواج سي جنان سفاري اللي كوموند عند واحد المراه تجيبهم له يشهيو بس ماشي حاطهم في هكذا كلها فو لي برو لا هذا ما كان سيتو باسكو ماشي حاطهم فوق الكونطوار سي دي تروك كي سفون سور كوموند تو سي بيبينا جوزي حنونه نشوفوك جوزي باس او بيرو وغطوا في il faut les couvrir parce que elles sont fragiles. واش ما يعذبوكمش في الدوران. الله يخليك مدام نادية الله يخليك. شابين ديو سي عبير خادم سي جنان سفاري عند واحد الجواج كيما الماوسكي جنان سفاري اللي كوموند عند واحد المرأة عند واحد المرأة جادور فوتر امبيونس ربي يدوم لمتكم الله يخليكم ميرسي نو ديول لا نخلو الناس يخدموا شويه هذا يعيش تحت هذا الا زدنا درنا ديول وزدنا درنا خلات هذيك مع غراند سور مادا بها حتى البطاطا وتغرسها في الدار قالها راجلها يا اميره قالها ام البطاطا وام الحشيش ما يغرى ما يعيش ولا واللي يعجن ويعرف يعجن هذه هي حد يعيش تحت حد الله يسلمك وي لو كونتاكت دوك جو في بوبليي لو نيميرو ديالو وعيطوا له يا با دو بروبليم قولوا له دو لا بار دو مدام اونشفون alors on va maintenant on va moi je la fais sur ça attention pour pouvoir tourner c'est une astuce voilà c'est un fond de tarte حديري وحده صغيره ولا كبيره ديري لهم حنشه وحده ديمونستراسيون اسني هذه خليها باسكو ولا محنشه ها هي خوتي كيفاش نديرو محنشه صغيره الله مبرومه ومحروجه انديفيدويل فوالا اون برون تانيك حنا اللي دابيتود يضربوهم بلو غراند كو سا هادو راكو تشوفوا فيهم ال سون موين في رمضان كي يجيبوهم لي قوجه من هما كي نقول لك يفرحوا بوغ سيجار نقسمها على 4 تاع رمضان تالمون كبيبرين فوالا شوفوني كيفاش حنبدا نديرها فوالا الفا غولاي محنشه صغيره نبرمها اوسي je la serre pas trop et je commence à faire le tour d'accord faut pas trop serrer parce que يبداو اكو تشوفوا نزيها دني شويه يدك باش يقدروا يشوفوا لا استني ها je peux pas ça استني انا نوض فوالا هاي شوف خايده شعلتي لو فور هنا ايش كومونس هاكو تشوفوا كاش باسكو شوفوا يترتقوا شويه من نتوما تبرموا بالعقل نزيد هنا ان بو فاس سالو تاتا انا نغلق وندور مرحبا اميره في الله نغلق لا ما حالينش محل انا نبارطاجيو معاكم برك هذا ما كان يا بقولها خاصني يديروني في لي زونشير بنتي فوالا هاي لك ها سي سالم حنشه تاعنا بون تقطعت لي شويه منها معليش تاني كان ما ندير لهمش هما يفو لي كولي مش لي كول با باسكو حطيهم هكذا معاها هاي المحنشه تاعنا فوالا هذه صغيره نزيد لهم وحده كيما تحبي ولا نكملوا نديروا الكبيره كملي ديري الكبيره وكي يقعد كبيره شوفوا يا اخواتي العزيزات خيدي غلقي الباب وغلقي الطاقه باش ما يتكفتليش الديول غلقي الطاقه اي اون في سا وتشوفوا فيها كيفاش درت اكو تشوفوا لو غران بودان اللي داراتو واللي ما يقدر لها
هذيك ماشي مقطعه نورمال. علاش نديرها في الوسط؟ داكور. نديرها في القلب هذيك. انا نقدر نديرها باش ندور. Oui, on va les cuire au four. Exactement. وديول كيكونوا شابين يجيو ما يشربوش الزيت، الوغ يجيوكم خفاف. فوالا راك تشوفوا كيفاش يتعمل فيهم. ايوه وليد ساره ريح ترونكيل. شفتي على وليد ساره محرقه. Tu as léger du vide entre les deux boudins s'il te plaît. Non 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 non. نو نو فوالا. عملت واحد داخل واحد. ها شوفي. مبروم. ها واحد داخل واحد، ما تقدريش يكون عندك البيد. دوك نزيد ندير من هي. هتشوف. الوغ لاستوس في المحنشه ما تزيروش بزاف باش ما يتقطع لكمش. من بعد هي تحل روحها. باسكو من بعد باسكو نتفاهموا لا فوزالي تورني سي ديفيسيل دو تورني محنشه. هاكو تشوفوا نتفاهموا. لو بلاطو راني دايرته من تحت يعاون باسكو يزلق. داكوغ في غليسي الديول تاوعي. ها ونعاود نبرم شويه ونعاود نغلق ونعاود نبرم شويه ونعاود نغلق. اي جو في اون سورت نحبس هكذا. داكوغ جو في توجور كوم سا باش نلضها لبعضها ونعاود نجبد ورقه واحده اخرى نعاود نطويها. تبعوني شوفوا كاشا في شوفي كاش عملت. الله يرحمها ريما سيد. فوالا ميرسي يعني كوم سا. نعاود نخبي وحده في وحده. ها هو يبان لي البودان تاعي وزيدي تعملي وحده اخرى. فوالا نبدا ندير البودان تاعي البخوشه. La farce c'est des amandes et des noisettes torréfiées. Les amandes ماشي torréfiées, c'est des amandes ناشفين برك. نورمال ناشف ويابس مليح برك. Voilà. Les noisettes torréfiées, du sucre والمزهر وقميناها بالمزهر. وي في بليده يديروها كيما ابوي. وي هي قد ما تكبري قد ما تحبي. وشنو هو؟ على المحنشات. وي وي وي. Ah non, la petite. On va te refaire une petite, Fifi. On va te refaire une petite. Il y a maman, s'il te plaît. وشنو هو؟ ماما الياس ورا خويا ورا باباهم. شوف اقول علاش نرفد الفراش. سقسيها دوموند لوي. بابا بون جو في با فير اون غروند محنشه باش نتفاهموا باسكو انا ندير الكبار هذوك الكبار تاع بكريه. جو في فير اون بوتيت محنشه باش شي اون بوتيت مي اون موين. شعلتوا الفوق. شعلوش من الفوق والتحت. لا سيسي بابا. Voilà. Et il se fait des comme vous avez la cuillère et ça. D'accord. Voilà. لا خليها يسخن مليح. Voilà. زيدو دوكا شوفوا اللي تجيها واعره. Oui, on va les mettre dans le four. تولي دير هكذا. comprenez là l'astuce. هو يكركرها. هو يدورها لي ما تعرفش تدور المحنشه. انا ما تزيريهاش برك باش ما تتقطعش. الداخل تقدري تزيري معليش ما يبانلكش بزاف باسكو ميم الا تقطع لك ما يبانلكش. على الاكستيريور دو بريفيرونس ما تزيريهاش. Y a pas de souci, Fifi, y a pas de souci. C'est fait pour bien voir et tout ça. Déjà voilà, vous voyez un petit peu. Des fois نخلي كيما البندق شوفوا. باش يجيك هذيك حبيبه لداخل. طيحي فيها كروكونت اي تو سا. هذاك لا سونساسيون تاع شهيناك في الجنه نينات مامي.
فوالا هذه جات منعنعه معمر الله. هذه تاع الملوك. شو كاين الاقتصاديه اللي نديروا فيها شويه. ابعت لنا مرتك نديروا لها فورماسيون على العين والراس. واحد مرحبا قولوا ما كاش كاع مشكل. والله ما زدنا معلمين بعتها نعلموها على العين والراس. واللي لي شاف الله الله يسلمك ما يا تركالي تراكلي. نو حاشا حاشا حاشا. لو لايف اللي انغوجيستري ام يعني تقدري تعاودي تشوفيها كامل. شنو هي تشوفها؟ والفتيل واش نقول لك الفتيل؟ لا رمي 18 سنه لازم تكوني تفت لي 18. هو الفتيل يدينا تغسلوا في الفتيل. انا كانوا يعطوني نزله قليطه بالاخراني يقولوا لي يديك طوال تربي هذيك الجفنه من الفون للفون. يا يما سيرفيس ميليتير. شنو نديروا سيرفيس تاع فتيل والله العظيم. لودور تاع بيان سور نجيب لك حبيبتي نجيب لك افيك بليزير. جارتي قالت لي كي تجي جيبي لي محنشه يتشهي. الله الله يسلمكم بلا مزيه. الوغ المقادير تاع الحشو سي بيان. بوفي فاتر شوفوا سي سامبل. رط اللوز هكذايا عينكم ميزانكم. رط اللوز معليش ماشي دو بوتيت كونتيتي. رط اللوز شي رط لي 250 لا رط اللوز الا يحبوا حاجه تجيهم معمره. رط اللوز مع 250 ولا 200 غرام تاع نوازيت توريفي باسكو لا نوازيت الي فورت دونك تطلق الريحه مليحه. ما عندكمش لا نوازيت بوفي ميتر 200 غرام تاع الجوز. البيستاش انا ما نحبوش في الواش يسمى باش نتفاهموا. يدون با لو ميم غو تاع اللوز تاع الجوز والبندق هاد الاخرين. السكر فوميتي نتوما انا قلت لكم كي تخلطوا اللوز والبندق يكون يبغي من الفوق السكر يولي يبرق هذاك لو ميلونج تاعكم. اون بوتيت كويير تاع الزبده باش ترطب مو بالمازهر. هذه هي. جيجي قالت نجي نغسل لا فيسل كار جو لي لاف ميو كو لا فيسل. يا اختي رواحي برك رواحي قولها ما تغسلي ما والو. رواحي كيما كانت تقول ماما الله يرحمها كوريغورياس فيه الزيت فيه الزبده فيه الفارينه نوضي تخدمي هكذاك. رواحي برك الله يبارك. ومن هنا نستنتج انك ما تشكليش خاطر لعائله كما قالت الوزيره. الله يعاونكم. يسود سعد هذيك الوزيره بولا خلعتني البارح ما ظنيتهاش تقول هذه الكلمه. محال كما تقول عجوز وحده نعرفها. محال قالت لك في هي تفورمينها اون شيروجي وحنا فورميوها اون ولا انا قريب نلحقوا في الشيروجي خلاص. تقول عندها شي سنه في الميدان حنولي شيروجيا. انت تانيك تزلقي من ليكيب تاع الزلق. يا يما واش داروا فيا كي كنت صغيره يا يما يديهم طوال كانوا يعطوني ويجيبوه سخون هكذاك مفور ويلا يديهم هكذا مخبزين. هما اللي يفتلوه باسكو اليدين يدوروا بهذه السمانه هذه اللي راهي فيها. السلامه ناس نيس بونجور مرحبا بكم. توتلي كما قالت وحده. يا خويا رانا نهضروا بالعربيه رانا نهضروا فرونسي سامحونا معليش. شويه كيما حبيتوا قولوا اما لونغاج خويا معليش ولا رانا عرب يا خويا لا غالب. عرب نحن جزائريون. انتش الجزائريه يهضر 100% عربيه حتهبلوني دوكا ما تهبلونيش اخويا. الوزيره يسود سعدها. فوالا كنت تشوفوا كاش راهي تكبر الخبزه ورانا نزيدو على حساب مول اللي عندك وراكي على حساب لافاس اللي عندك تانيك وعلى حساب الديول اللي عندك. لا ما فيهاش لا كانيل. حنا هذه ما نديروا لهاش لا كانيل. هادو لا كولور تاع لا سي لا نوازيت توريفيي سي البندق محمص. ديجا ريحه البندق. لا كانيل يديروها بوكو بلوس لي ماروكان. يديروها مع المستكا. فوالا مع المستكا. عندهم مشريين مادام مشريين عند واحد في بير خادم. لازم ضربنا للديول. احنا ديرنا وزيره الثقافه هذيك تعطينا ديرنا احنا في اليونسكو. لازم ضربنا الديول. هذه محنشه يا مادام محنشه. شتي يا هبه زعفوها لنازو. رانا نديرو في محنشه ودرنا لي سيجار باللوز والبندق. بيبا اخت شايه
يا والله وليد ما نزعفش خلاص صاي الشعب الجزائري. خلي لي باش نعاودوا وحده صغيره تاع ما انا خلاص جو ماريت. تو تاغيت هذاك هو قسمه ديريها في سناوتك. التحميره تاعنا ما فهمتش وين راهي. هذيك التحميره تاع النحاس وين راهي جبدوها نقصدرها لكم ما فهمتش وين راهي والله ما فهمت. شوفوا بالك كيف الدار عند ماما في كاع جيبوهم. جبدوهم نقصدرهم لكم. هاي محيشتنا يا اخي. هاي لك المحينشه. دقيقه نغسل يديا برك باسكو لا شبط. اليوم ما درناش كاع من الفلهيلتي يا صباح. Alors moi je suis à Bir Khadim et ma soeur à Intaya. مرحبا. لي دوز اكستريم نقول لهم. الوغ جو جوست ندنيها. فوالا شوفوا كاش راهي. نعاود هنا هذا برك تحلي فوالا سا دير vous pouvez vraiment façonner. Voilà la manier comme vous voulez. مرحبا بكم ناس فرنسا. مقياس كيما تاع جدة. هادو سي لي براسلي دو ما مير الله يرحمها. والثالثه عند الثالثه. فوالا شوفوا كاش تعملها. فوالا هاي جات ناقص الوسمو. هذا هو قيس الاخر تاعها. هاي وتزيدوا تسقموها منا ومنا وحطوا الغلاف اللي قعد لكم هذاك من تحت vous appuyez dessus. سقموها بيان غون. وشنو محنشه؟ الوغ المحنشه حنا ولايتنا الجزائر العاصمه. راني نهضر بالعربيه باش تفهموا. العاصمه هذه محنشه يديروها في بليده في مديه الناس المتيجه الناس العاصمه يديروها ويديروها المراركه ويديروها المراركه. الوغ هذه يديروها يحشيوها سيديول نعمروهم بالعفاقس هذه بندق اللوز الجوز كلتي كاش تحبي ونطيبوها في الفوق ومن بعد نعسلوها وناكلوها جوغ كيما البقلاوه كيما الصمصه كيما البقلاوه سي لي تروك اللي ينتكلوا مع الشوق عندهم البقلاوه هذيك هي تاعهم قسنطينيين عندهم البقلاوه تاعهم تاع البينيو وحنا يقولها في العاصمه عندنا المحنشه والسيكار والقطايف تاعهم فوالا كومون تقصدريهم يتقصدروا عند النحاس النحاس هو اللي يقصدرهم. شكون اللي حابه تشوف؟ الوغ فيفي طبيبه وين راكي؟ ارواحي حبيبه. Elle va te refaire une petite محنشه. Moi je préfère les petites محنشه وعلاش parce que quand on n'est pas nombreux نديروا لي بتيت محنشات ونخبوهم ونعسلوه فور ميزور. نعسلوه عينك هي ميزانك. شوفي كاش راهي تبرم فيها. شوفي moi je fais محنشه فلور vous savez تحبوا تشوفوها شابه مشرشفه. فوالا وفات هذا هنايا le plat doit être juste. فوالا شوفي كاش جات. وي بور المحنشه البلا لازم يكون قياس اتونسيون تاع الدوره. فوالا تحسبي يقولها كل مره كي تدوري تحسبي تحطي صينيتك من فوق. شوفي فيفي فوالا فيفي فوالا هاي نزيد لك وحده. y a pas de problème. Alors je suis de Borj El Kifan donc Ain Taya قدامك مرحبا. c'est pas loin pour moi. Merci pour ce que vous faites et bravo, bonne continuation. Merci. les قطايف على العين والراس. انا عندي احنا دينك فواكه جافه. احنا ما هلا بكم ناس تونس معانا. احنا هذا الفواكه جافه درنا بوفريوه فوالا بوفريوه واللوز فوالا البندق واللوز بوفريوه. نهار رحت عند اميره محسني دارت لي سقوقو بالبوفريوه لا كريمه سي ترو بون. هذه لي بوتيت ان تي بو باسكو قعدت لي غير شويه. الله يخليك. مي فوالا اون في تورني وكيف بعد هدايا اون بو نديروا لكم كامل واش تحبوا هكذا ونحطوا. الوغ كي ندير شويه هكذايا ونعسل بالعقل يقعدوا لي كروستيان باسكو ديول شويه ديول باسكو باتو لي هذا لا ديول شابين باسكو باتو هما تاع المحنشه لازم حاجه جو ريوسيك سا فوالا باسكو تاع المحنشه لازم يكونوا جدد فريمون يجوا من عند المراه يطيبوا اكزاكتومون. وعلاش اليوم انا غوبورتي البغرير خليناه الغدوه ان شاء الله الصباح باسكو شريناهم سهيله شريناهم في بير خادم جنان سفاري على خاطرش جو في سيت بيوتيت محنشه راني نتوحم عليكم ريح طاووس
تحضر عندك دوك تليفرا بعتينا الادريس في البريفي. الو وي هذه لازم تكون جوست هنا باش ما تفتح لكمش باسكو تتلقى روحها المحنشه. فوالا دونك هاد لي باغوا هاد الشنايف يحبسوا. هذوك الشنايف يكونوا شغل مزور يحطوا هكذاك. هذا هو بدون زيت. الله يخليك زهره يسلمك فيفي تا كومبري كيفاش الحاله. فوالا وما دير لهم ني فارينه ني والو باش تشدهم باش هكذا هذا في هذا. فوالا شوفوا كاش راهم هادو. فوالا qu'est-ce que tu vas faire ça c'est quoi ça c'est quoi c'est l'huile tu vas les napper. شوفوا كاش تفرغ لهم الويل وما تخافوش باسكو يشربوا واش يشربوا يتلقوا واش يتلقوا. الزايد كاع ينحوا الزايد كامل ينحوا اون بليس من بعد كي تكملوا قطروهم في كسكاس. ما تقاسدش لازم تندار لها هكذا باش تتحمر. فوالا سيداتي معليش ناس مارسي يحلوا لنا لي فرونتيير ونديروا لكم كامل واش راكم حابين. فوالا هاي لك هذه فوالا. الوغ هما يديروهم بالسمن مي سي لوغ. انا جو في فلوريال سني ما فيها ريحه ما والو. وي مي بصح السمن تجي بزاف ثقيله. حنا ماما الله يرحمها كانت دير لو ميلونج السمن والزيت ودير فيه مي دوقا حنا ولا ولينا نديرو غير الزيت وحدها. فوالا ما تخلعوش كي تشوفوا الزيت هكذا الزيت تاعها فوالا سا ديبورد باش تطيب فيها مليح باش كيما يقولوا الاخرين تقرمل. فوالا المغاربه ما يقولوا تقرمل. فوالا ميتنون ال فا لي زونفورني. شوفوا كاش عملتهم هنا شوفوا مليحه هم كامل مشربين بالزيت. فوالا شوف ميتر هذاك التماك وهذا هنا. فوالا je vais régler ta température اصبري نجيك هنا 180 170 باش ما نحرقوهمش داكور. فوالا اوكي. فوالا وكاش راهو مشعول الفوق تاعك راهو من الفوق ومن التحت باش ما يعذبنيش. فوالا من الفوق ومن التحت شفتوا كيفاش لو فور. فوالا اي احنا وعلاه نديروهم في الفوق باش يقعدوا ديما كروستيون يقعدوا ديما يقرمشوا باسكو كي تقليهم كيما البوره كي تقليه غد من داك يندا ولا ساعه من بعد ولا يتندى. الوغ كو طوندي كي نديروهم في الفوق تقطروهم في الكسكاس ومن بعد فرشوا ان بابي الومنيوم هذا ديري هكذا صافي وفوقو. وي حنا ولينا نديروهم غير بالزيت يجيو بالطبع باسكو دارت ديجا في لافارس دو بور دونك صافي سي سوفيزون كوم ما نديروش من الفوق باش نتفاهموا. ينديها اوسي ينديها يطلق ماه ينديها الزيت. لا الزيت خلي هذاك لو سيجار كروستيون نشوفوه يتباع وما نعرفوش علاش لا تستاهل. فوالا ومن بعد نخبوهم دون دي بواط ميتاليك ما نعسلوهمش كامل نخبوهم دون دي بواط ميتاليك ويداينوا يشدوا شحال وهما كي نقول لك سي دو ميال نورمال سي دو ميال بور. مرجان فوالا المرجان نحن شويه ما ظهر اون فالو ديلوي شويه برك دوك نورو لكم كيفاش نعملوه كي يوصل وقته ونعسلوه ونحطوه نعسلوه بالعقل او فور يا ميزور نعسلوه ونحوهم. لا مشريين الديول ماشي مخدومين مازالنا وليناش نضربوا ديول. ويلي لا ضربت الديول هذا في الوطيان لازم له السنيوه تاعو مقزره ولا ماشي الديول المغدورين الديول المدلوكين لازم فيهم خدمه كبيره ماشي تاع الميكسور يجوا ساهلين بابير هذاك بصح ما يضاينش الاخر. يتنداو يجوا كي كاو. فوالا غير يعيشوا هنا يروح نو اون لي غارد برا ماشي اوفخي لا يكونوا خضوره. امشي جاك دوك هبالك امشي. امشي وليدي زين امشي. Vous nous avez votre ami Elias, Ahlam Ami. Alors Elias c'est le mari de Nazira et c'est mon beau-frère. Ahlam Ami, elle nous a découvert à travers son ami Elias. Elle doit être la sœur à Ami au dentiste. C'est la Elias, Ahlam c'est la sœur تاع الهادي. Elle doit être sa sœur. Oui. Yes. Ahlam, c'est la sœur de Hadi. C'est la sœur de Hadi. نعرف طاطا، نعرف سارة، نعرف الهادي انتي ما نعرفك.
فوالا il faut les garder يقعدوا شحال وتعسلوا بالعقل وديما هادوك يقرمشوا الله الله كي نقول لكم يجيو ما جاو غير هذاك السيجار اللي يجي مع الجنه. اللي باغيني نعسل الله يسلمك امينه. عالسلامة مرحبا بك أحلام مرحبا بك. قولها مرحبا. Ce matin on a fait un live شخشوخة مسيلية et maintenant on a fait le live محنشة et cigare. Voilà, on vous fera des lives بالعقل. Enchanté. مرحبا. Voilà, رانا نستناو فيهم يطيبوا. On va pas couper le live, on va le... Vous êtes toutes belles les sœurs, machallah alaikum. Merci Nadia, merci الله يخليك. وراهو أنزو وراهو. Voilà, c'est ça. العسل c'est ça, attention. Alors, استناو. C'est le morjan, انا j'adore. C'est la meilleure. العسل سكر glacé et السمن. السمن aussi. Morjan c'est extra. Merci Taous. Oh là là, يا يما ça me flatte hein. الله يخليك Taous, الله يخليك. De gros bisous. شفتي لو كان جيتي ها معليش لا بروشين فوا لو ويكاند بروشين لا مو اجي نعملو قعده كيف جو في سيتي وي اسيي لا احنا كانا افون سيتي فوق المقله نقلوهم اي تو سا نو الوغ كو هكذايا يداينوا بالطبع. عبالكم حنا ça c'est des trucs pour les femmes qui travaillent. Donc البنه شوفوا انا ناسيوليكم انايا جو سوي حنا ما ناكلوش حاجه ماشي بنينه ما ناكلوهاش. Et on a appris ça de l'ancienne école. Elle a fait la modernisation de ça. C'est la grande sœur. Les بينها وبيني أنا 20 سنة. بيناتنا 40 ans. Voilà. وبيناتها هما voilà. هذيك madame je fais tout. Je fais tout et elle trouve des moyens parce qu'elle travaille aussi. C'est-à-dire elle développe. Elle développe. On a développé les cuissons. Les cuissons هذوما باش نقدروا يكون عندنا toujours quelque chose de bien, de bon et rapide et efficace. Voilà. مش كيما واحدة قاعدة في الدار ديرها في المقلة تقعد ويانا في رمضان كل لا c'est pas le même goût, c'est pas le même goût. C'est pas le même. أنا نحوس لو كروستي يقعد كي يروح الكروستي تاع ديول دوكا زدنا لا température ها. À 200. Voilà. Je suis en train de voir votre travail pour la première fois. Pardon, j'aime bien votre façon d'expliquer les étapes. Bravo, merci pour les conseils. Gros bisous de la petite Kabylie. Marhaba, Ezoul, Aslama. Marhaba bikom. Oh, gros bisous pour Onzo. Alors j'arrive. Hablik l'asl, درتو normal neutre directement في la casserole. نزيد له voilà. شوية. Voilà, c'est bon, c'est juste pour le diluer parce que نخلوه شوية ثقيل pour envelopper ديك الحبة باش تقعد toujours croustillante ماشي مايحة. اي الله يسلمك سلمى الله يبارك ميرسي هاجر بالصحه والراحه باش يغلي ماشي يغلي يسخن مليح يطلق غليه وحده يطلق روحه ونخلوه يبرد باسكو الا كان هو سخون لازم يكونوا لي سيجار بردوا فوالا والا كانوا لي سيجار سخونين لازم يكون هو بارد صافي واحد بارد واحد سخون بور فير بيان سور هنا ندخلوا في لاشيمي صحاب لاشيمي يرفدوا يديهم يقولوا لنا رانا هنا باش يكون لاسوسياسيون بلوس اي موان لو شو اي فروا باش يشرب مليح السيجار ان شوك تيرميك يشرب مليح السيجار يسان بيب فريمون فوالا واش طيبنا محنشه والسيجار والصباح درنا شخشوخه تاع مسيله ماشي درنا انا درت لا فوتوغراف هي اللي دارت dommage j'ai raté المحنشه Iman oui elle sera publiée sur le groupe bien sûr tous les lives ils seront toujours sur le groupe la recette alors des feuilles de dioul اللوز البندق لا ميجور تاع اللوز تكون كبيره على تاع البندق اللوز يكون مناشف بيض والبندق يكون محمص من غير فات تاع الزبده والسكر وطمي بالماء زهر وتبرمي على فاصون اللي تحبيها. لا دخلتوا لي في خاطري الله يخليك. Oui, c'est mieux comme ça, c'est mieux Nadia. Anna, j'adopte cette méthode, je l'aime super bien.
يقعدوا يتحرقوا بزاف في المقله كي حالتنا ما يتحرقوش باسكو حنا نقلوا يدينا نقلوا صباحنا من صاب قدامي لو كان وقتك فيهم tu vas savourer هذاك لو كروستي اللي يقعد بوكو بلوس لو كروستي يتوحشك الخير طاطا فاطمه الزهراء ما حنا توحشناك الله يجمعنا في الخير Allah يخليك c'est ça elle vit en nous donc on essaye de reproduire tout ce qu'elle faisait la façon qu'elle faisait tout ce qu'elle pratiquait tout ça et comme ça باش الناس كامل تعرفنا وتعرفها هي à travers nous et voilà c'est ça voilà هي اللي علمتنا هذا الشيء هي اللي الحمد لله vous êtes adorable c'est la première fois que je vous regarde. مرحبا, c'est notre deuxième live. درنا واحد الصباح وواحد العشية. Merci beaucoup les filles. Merci, vous faites formidable. فكرتونا بيامات الزمان. C'est ça. C'est le but de notre live et de notre page et de notre groupe. Alors, سخفتوني جوعتوني وعدت ما قدرتش نخدم. سامحونا شاهيناكم في الجنة. Future belle-mère cherche super belle-fille pour me gâter. اسكتي برك نعطوك بنت الكبيرة بنت الطبيبة يا طاووس دوبلينا قاعدة هكذا واش نقول لك يا طاووس عندك ما تدي هو الصباح بصنعة وزيد القراية والعقالة فوالا كاع عندهم ديبلوم دون لا بوش وعندهم اونسي ديبلوم تاع الدار Alina, manifeste-toi, t'es où? Merci Fifi العزيزة. سلامنا الناس دبي. هي قطيطة. ما شاء الله ربي يبارك من النور. هلا ناس سطيف مرحبا بكم. ميرسي فاطمة دهار. طيبنا محنشة وطيبنا لي سيغار وفوغ. راني جعت. جوعناكم سامحونا. J'ai raté les cigares aussi. Vous les badigeonnez avec l'huile avec le pinceau non نديرو من الفوق واللي ما لحقاتوش الhuile نزيدوا له لو بانسو من الفوق مرحبا سمية مرحبا حابه ندير خبز الباي ولا بسبوسه ما لقيتش البرينه نديرها لك يا بات بروبليم هذيك هي السهله Alors, Sarah et Naziha, que vous dire? Vous êtes topissime, vous allez fermer Samira TV. Si vous cherchez une goûteuse qui vous dira si c'est bon ou non, je suis là. Sans rémunération. Marhaba. Ouada, Samia. Sami Bib. يعطيكم الصحة. J'en veux. شمري على يديك ادخلي الكوزينة قالت لها j'en veux. Allez Lizo, montre-moi ce que tu sais faire. Il fait de briques, tu trouves? أهلا بنات المسان. مرحبا. Ça vient. Alors, ça commence à donner شوفوا des couleurs. هاي بدات تحمر كيفاش تحمر وليت تقلع en tous les cas mais c'est juste c'est le four هذاك la façon thermique اللي ديرها الداخل voilà ce que je vais faire انا باسكو بدات تحمر نعاود نحي تقلبيها وي نجيب لي ربي ما متحه تبدا ولا لا ايه هذاك هو باش يحمر وليت انا فوالا فوالا شكرا هنا قلبناهم وانا نعسو فيهم ماشي نحطوهم في الفوغ ونخلوهم قاعدين لا تاني كي ينحرقوا ما يسيبوا ما ياكلوا يعطيكم الصحه في خدمتكم اي بي فوز اكسبليكي بالطبع برافو نزيهه دو اسطنبول اسكيم واش راكم صحاب اسطنبول قبل ما لا ماشي بالزبده بالزيت Bravo, vous nous honorez les filles. Même maman راهي تشوف معايا, elle vous embrasse. Grosse bise à tata. سلمي عليها. الحمد لله وعليكم السلام. يعطيكم الصحة. Merci. La recette. Donc on va la poster, y a pas de problème. Vous êtes adorable. C'est la première fois que je vous regarde. C'est notre deuxième live fait de la journée. Donc مراكش بعيدة. يعطيك الصحة. Merci. الله يخليك. Moi, je suis directrice commerciale dans une boîte de matériel médical. Et elle gère une clinique. C'est pareil pour Samsa.
بصح صمت العجين تجي خير حياة. وي باسكو سي البروميير لايف. الله يخليكم، مرحبا بكم، يسلمك نادية، ربي يخليك. ميرسي بيبا، انشونتي حورية، مرحبا يا ليزا زيزو. نوضي ورينا واش تعرفي الطيبين. نوضي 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 نوضي. شهيدك في الجنة كيكا. عجبتني اللمه تاعكم، اول مره نشوفكم ان شاء الله. لا ان شاء الله ما تكونش الاخيره ان شاء الله. اون فاي سيي باش كوم حنا خدامين دونك اون بروفيتي بالويكاند هذا باش انا درنا لكم لي بروميير لايف، وان شاء الله اون فاي سيي ننظموا وقتنا باش هكذايا نقدروا ندير لكم دي لايف، نطلعوا عليكم خطره على خطره. بونجور دوران، فوزات ادورابل. على السلامه ناس وهران، واش راكم؟ راكم غايه. سيدي عبد القادر سيدي الهواري. بونجور سافا من توغورت. على السلامه ناس توغورت. ما بيل فاميلي دو توغورت. كوكو نسرين، لحقتي البليده ولا مازال؟ مرحبا بكم. كاينين اللي نياس غير هما، كاينين 4 خيروا واختاروا وكامل ديبلومي، وكاين لا لا الاخرانيه لا يسون باك هاد العام. ما تيلام افيك 15 دمي الله يبارك عليها. عندكم ما تدو. C'est magnifique, des femmes modèles. Je vous adore. Vendredi prochain déroulé مدربل صوص بلانش على عيننا وراسنا، يا با دو بروبليم. اهلا ناس وهران، الله يسلمك، الله يخليك، مرحبا بكم. اوني دالجي اسكيم اسكيم. هذه لامو يا مولات اسكيم، الله يخليكم. البيبي اللي كان يبكي واش نقول لكم، هذاك وليدي مفشش كي يماه، وما لازمش لي نوفو لي كوزان تاوعو ينحولو كاش حاجه. واش نقول لكم؟ بنتي مسكين اللي زايد على راسو. حقر بنتك، عسي الكوشه لا يعود يتحرق له. اهلا بناس البرج. استناو نمري لكم العسيله كاش راهي. او سخن وراه مسقم وواجد. اون فا ليسي اكوتي. لا والله اليوم بدينا لايف نزيها عسي الكوشه تاعك. اليوم بدينا ودوك اون با سورغانيزي باش نورو لكم كاش نديرو. الله يخليك، تواضع يا اختي، الحمد لله هوني كوم سا. الله يخليك، يحلي ياماتك ان شاء الله. vous êtes très gentil. ابا الله يخليك. يبكي داك البيبي ويقطع لك قلبك، تعطي له طريحه باسكو يدير غير لي بيتيز. هذاك بيبي هذاك يحب يحكم فيهم كاع. البيبي تاع هذيك البكيه تاع انا هو اللي نحكم. الله غير انا. الله يخليكم. ميرسي ميرسي سامي بيب، ميرسي، الله يخليكم. وي جي ان جروب البنه مع ساره. On publie des recettes. Un groupe qui a été créé récemment, ça fait 15 jours ou 20 jours, quelque chose comme ça. ايه عندهم هما لا باتافيل ويخدموا فيها في اسطنبول، ما يخدموش بالاسمو. سي فغي. جيبي حنيونات ورواحي، وجيبي لنا الياسمين، جيبي لنا الفل، خيوط الياسمين. الله الله. والزهر باش نشربوا القهوه. قولي لي دوك ما كاش الزهر حتى طيح تشينا وتبدا تشينا جديده. ميرسي نينا، ميرسي. اهلا بنات بورقلا، بونجور، مرحبا بكم معنا. ولا بيب تاع الزواج كاينين. واش نقول لكم؟ خيروا واختاروا. واش نقول لكم؟ كل ند عندكم ما تددوا. قالت لك كون ماشي شويه نخطب راجلي. ناديه باس هذيك اللي تورينا القطوط في تاع اسبانيا. وريها هذا. ها شوفي ناديه. يا عدني لا لا خليني. شوفي ناديه انا غوسو هذا. هاي شوف هاني مينو. شفتي قبيبه؟ شفتي خيار الناس، الله يخليك ناديه. تيتو اريت دو سيفلي. نسكنوا في الجي. على بالي انت هي اسكيم.
الله يخليكم. اهلا بناس مستغانم، وش راكم؟ جادوا حمى الدنيا. لازم تقلبيهم بلا بانس. لا اشكيم حاسن، اشكيم ولا اسكيم هي بداتها كيف فهمتيها. ايه سكتي باك نشبه ليك يا مدام ولا اكتور نديم. J'ai parlé français, on m'a dit pourquoi tu parles français. J'ai parlé arabe, j'essaye de parler les deux, français et arabe. Ce que vous comprenez pas en arabe, vous me le dites et je vous fais la traduction en français. C'est mon fils qui pleure. هذا نديرو معاه اللايف هذوما. الله يرحمهم الوالدين، ادعوا لهم بالرحمة. الله يخليك. اهلا بناس بسكرة، اهلا بكم معانا، مرحبا. اكزاكتومون. وحنا واش نكونوا في هاد الدنيا، رانا كاع دو باساج فيها. اليوم رانا هنا وغدوه ما على بالناش. الوغ يسعدك يا فعل الخير. تجيب لا باتافيلو، ماشي ما تجيش، تجيكم بلا باتافيلو يطوب برك. لا باتافيلو كي تكونوا تخدموا بها المحنشه لازم فولا باديجوني بالزيت، تطلوها بالزيت باش تقدروا تدوروها، سينو تدوروها وحدها تقطع ماشي كيما ديول. باسكو لا باتافيلو فيها بزاف النشا، فيها بزاف لا مايزينا. صافي دير كي تكونوا تبرموا فيها. اغيت دو سيفلي. صافي كي تكونوا تبرموا في لي سيجار ولا تبرموا في المحنشه تاعكم تتقطع لكم. سو كيفي لازم ديروا دازيها رواحي مازال. صافي لازم تدهنوها بالبانسو، تحكمي البانسو تاعك تدهني به بالزيت وتبداي تبرمي على روحك. تجيك بطبع وسيقانه من الجزائر. اهلا بناس اضرار معانا، مرحبا بكم. الوصفه ورق الديول ولا ورق البسطيله ولا ما عرفتش واش تعيطوا لهم. اللوز، البندق، كيله تاع لوز، نص كيله تاع بندق. البندق يكون محمص، اللوز لا يكون برك ناشف، هذا ما كانوا مرحي. كيله تاع بندق، نص كيله تاع بندق، مغرفه تاع الماكله تاع الزبده، شويه سكر، وطموها بالمزهر وفو فورمي لي بودان تاعكم وتبداو تبرموا في المحنشه ولا في لي سيجار تاعكم. السلامه ناس تموشنت، مرحبا. اهلا بناس قسنطينه، سلام. اهلا لميا، بونجور. الله يخليك صابرينا رفاد. ان شاء الله كي يكون عندي الوقت ندير لكم القناه ديالي، العشان ديالي ان شاء الله. ميرسي ناديه، ميرسي. عاودتي طلعتيها وسي بون الوسمو ديالك. اهلا بناس تونس، مرحبا، كيف حوالكم؟ توحشناكم برشا. قولهم لو ديرني فواياج تاعي كان تونس. اهلا بناس المغرب، حبابي وجيراني. انا نمشي بزاف للمغرب، نروح لكازا، نروح لمراكش، نروح للرباط، وعندي حبابي من نادور، من فاس، حبابي طبعا هما اللي علموني لا كبيزين ماروكان. الله يبارك، تحياتنا للناس المغرب. الله يخليكم، حنا كاع نحبوا كاع الشعوب وانا با بروبليم. احنا شعب واحد يقول لهم الدوله هذه حاجه اخرى. شفتي دوك الدراري يا بيبا تقول نعطيهم تيغالي ندير نصرعوا باش ندير اللايف. انا دوك هذا كيف ندير معاه اللايف، حكوا لي. الله يخليكم، امين. اوني لا بور بارطاجيو وندو دعاوي الخير، ودعاوي الخير للوالدين. هذا ما كان، الرحمه على والدينا، هذا ما كان. ولادنا حماو البنات، راكو تشوفوا قلت تدخل قرقه دار بابا سالم هكذا كيتلاقى خصنا غير البندير. ولاد اقسم بالله. الله يخليك كريمه، ما شاء الله. حبيتكم. هذه سيغمون من لبنان، سوري ولا سوري. ايه اللايف يقعد. نور امل،
هلا بناس فرنسا باغي منين لو نور لو سود الستار بالعقل. ها هني دي كاع اونلاين. الوغ استناو قلبتيهم؟ ما قلبتهمش دنيتهم مازالوا من تحت. انا ما نقبلش باسكو شعلي من الفوق ومن التحت. مين نقلب لي كوتي يكونوا لاصقين واحد فوق واحد. نقلب لي كوتي. فوالا الله يخليك اهلا بناس نيس لا بروموناد دي زونغلي. لا قطعوا علينا الطياره رحمه ربي ما شفناش. واش نقول لكم؟ اكزاكتومون ناديا سي لو شارم. صح صح سي فري الملمه اي تو. اي باسكو عياد عبدي باسكو سي لا كاليتي تاع الديول. سي شوفوا ما تقدري ديري حتى حاجه بلا ما يكونوا عندك ديول شابين. الديول هما الصح. سي لا باز سي لا باز. يسلمك. سي اون با دي ديول صح. ان شاء الله لا شين ساعه ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. جوغي جوست شويه وقت هذا ما كان نكملوا هذا العام بالصحه والهنا ويخلص علينا بالخير ونستقبلوا العام الجاي بالصحه والهنا. كوكو دو باري عسلامه ناس باري توحشنا. شارل دو غول اورلي يما بريمي فول ديرني فول. يما ان شاء الله. من بعد ان شاء الله نسقم روحي. جو اسيي دو مورغانيزي باش ندير لكم اون شين و جو بارطاجي افيك فو كل حاجه. نتقاسم معكم كاع واش نعرف تو مون سافوار فير وانتم كانا نتعلم من عندكم. كل واحد هذا ينقل من عن هذا. امين يا رب. امين امين يا رب. امين امين. نشدكم معايا في اللايف باش تشوفوا كلش لي زيتاب كامل باش ماشي من بعد. هلا بناس الغزوات. والله الله شراكم ناس الغزوات. الغرب ميرسي لامو الله يخليك حبيبه. العين تاكل قبل الكرش. باريس اسطنبول. بكي بكي يا لامو بكي وانا نجي نبكي قدامك. مرحبا. زيدوا واش تسقسوني واش حبيتوا نعملوا لكم واش حبيتوا نديروا لكم قولوا لنا برك. الله يخليك. القلب الابيض حبيب الله. عليه حبيب الله. هلا بناس كي كدا كاش فريزه. الله الله. سكي كدا نجي حتى العزابه. عندي حبابي في عزابه. مرحبا. كي يقولوا لي واش من طرحي نحسب روحي لا صاغه. انا غير صاغه برك هذا ما كان. صاغه وشكون. افينيون مرحبا بك. ناس افينيون مرحبا بكم. اهلا بناس تولوز الله يخليكم. مرحبا بكم كاع من كندا الاسترالي لي زيتازوني. مرحبا. با لوروب باري l'Angleterre, l'Espagne, كامل مرحبا. Je suis très ravie de tomber sur vous. Vous êtes adorable. J'adore الله يبارك. Gros bisous. أهلا نسيمة وقاسي. أهلا بناس باريس. ناس لا فرانس. مرحبا بكم. أهلا بناس تولوز. أهلا كامل هنا لي 48 ولاية كامل. حومة بحومة دشرة بدشرة دوار بدوار كارتي بكارتي. رانا كامل جزائريين ما ملي ماشي جزائريين. اهلا بالمغاربه بالتوانسه بالليبيين بكاع توت لي ناسيوناليتي. مرحبا بهم. نرفدوا من عندكم وننقلوا من عندكم وتنقلوا من عندنا وربي يحضرنا في ساعه الخير برك. هذا ما كان يرفع علينا الوباء. اهلا بناس الالماني. سلمينا على الرايس تاعنا راهو عندكم. تهلاو فيه. قولوا عليه شويه. خلانا يتامى. انا مبجايه. اهلا بناس بجايه عندكم الزيت. الله الله. علامه ديول اللي يتباعوا. لا بجويات. الوغ كاع النقاش. وي كاع النقاش والزيت والخفاف تاعهم والبغرير يحا.
ديول اللي يتباعوا برا وبيان انتم لا اللي يتباعوا برا مدام لا نخلو حد يخدم مع حد هذا يرفد من عند هذا كي لا ندير كلش واش مساكن ما يخدموش لازم يخدموا. Alors c'est quoi le menu pour le réveillon? Ça serait super bien si on partage les idées. De la dinde. Alors on a opté pour la dinde pour cette fois-ci. Alors احنا باش نقول لكم لو ريفيون ما نديروش باسكو ماشي مسلمين ولا احنا عام جديد يدخل وعام اخر يروح وحنوروا لكم لي تراديسيون تاعنا باسكو احنا من العام الجديد وحنا نطيبوا حتى ليناير حتى العام تاع بيغبيغ. احنا كل خطره واش نطيبوا خطره نطيبوا عندنا لو ريفيون نطيبوا فيه يا الدجاج واللحم يا الدجاج والحوت يا الحوت ويا كل حاجه. كيما هذه المره احنا وناوبتينا وما سور حنديروا الداند وحنديروا الحوت باش يجي العام معمر. حنا ماما حنا هادو سي لي كرويونس تاع ماما الله يرحمها وجداتي تقول لك قد تعمري في العام يجيك العام معمر ويجيك شباب. الوغ حنديروا الدجاج حنديروا لا داند غوتي ونديروا معاها دو بواسون واش كتب ربي داك النهار نقول لكم من قبل ان شاء الله. Il y aura des verrines, il y aura des entrées, il y aura des amuse-gueules et tout ça. Il y aura des gâteaux, il y aura باش نفرحوا بالعام اللي جينا. موراها شاك جوغ واش نطيبوا نديروا طبيخه الحشيش باش العام يجينا خضر نديروا الدواره باش العام يجينا مزبل باش بالدراهم نديروا طعام بالفول والبقول وهذيك اللوبيا الكحله كيما تاع القبايل باش يجينا الله كيما الطلاين يجينا معمر. نديروا الخفاف باش العام يجينا خفيف. الوغ سي دي تراديسيون من كاع لي كوان تاع البلاد ندوهم ونديروا بهم. نديروا البغرير نديروا خبز خمير باش يجينا خامر. هادو سي العادات تاع ماما كانت كل نهار واش تقولنا حتى يجي لو جور دو لون بيغبيغ يجي العام تاع يناير العجوزه اللي نزيدو كانا نديرو فيه مالغري كوني با كابيل مي بصح اوني بيربر اوني توس دي لافريك دو نور فيها كامل لي بيربر اكثر من لي زاراب واكثر من الاخر. دونك فوالا نحتفلوا بهم من 31 وحنايا نديرو في لي بلا ونوجدوا باش نفرحوا بالعام. ان شاء الله نعاود ندير لكم ان اوتر لايف اي اون فا بيان اكسبليكي moi je vais vous donner des menus وان شاء الله يعجبوكم. فوالا فاز وفاز. القعده معاكم حلوه وكلامك عسيل يزين ياماتك امين يا رب. ربي زين ياماتنا اجمعين ويحل ياماتنا اجمعين ويلاقينا بناس طيبين يا رب. ما شاء الله عليك عجبتيني. tu es d'où? Je suis d'Alger, je suis de Bir Khadim et là je suis actuellement chez mes sœurs à Ain Taya. Allah يبارك Sarah, tu n'as pas changé, tu es toujours une boule d'énergie, توحشناك. Tes merveilles, tu fais des merveilles, bravo. Merci حنونتي, merci أمنية, merci عمري. اما لا كي تجي العزابه معليش تكملي للقل نضيفوك بايله تاع الحوت تاكلي صباح نجي للقل. عندي ما فوازين عندها ناس دارها من القل نجو للقل يا باب جو لا انا من الغوا درتو لايف في وقته حابه ندير محنشه على الشكل بيس مونتي وي فولا طيبيها بصح كل وحده وحدها ومن بعد فوزالي لا سوبربوزي تحطي وحده فوق وحده وطيبي الكبيره والصغيره وتحطيها بالعقل. الفطور عروسه بنتي تجيك بالطبع تجيك وتقدري ديري دي سافور ديري وحده باللوز والبندق وحده باللوز والجوز وحده باللوز والبيستاش وحده باللوز وحده وحده باللوز والبينيون وطلعيها وتمونطيها وحدها. الوغ شوفوا راني هضرت بزاف كسرت لكم راسكم. شوفوا كاش تحمرت وري لهم من تحت باش يشوفوا بلي تحمرت من الفوق ومن تحت لا ميم شوز. خليها تبرد ما نقدرش تطرطق لك. تسرطق لك فوالا. ولي سيجار طابوا ولا مازال؟ هاي طابت المحنشه وشفتوها كاش جات. اني كلوسيونت كما كتقول وحده الله يذكرها. كلوسيونت فوالا. هاكو شفتوها فوالا. قولي لنا اون مارك شابه تاع ديول ولا نجم نديرها بلا باتافيلو. لا باتافيلو كي ديروها لازم ديروا لها الزيت لازم تدهنوها بالزيت باش تقدروا تبرموها باسكو لا باتافيلو تتقطع. لا سي كيما ديرها شوميشه لازم لا باتافيلو جديده وي لا علينا بيبي بالبور كل مره وانتي وي انا قلتكم بالزيت سكتوا مزيان شافوا قدامي. ديرينا الهريسه تاع رمضان با بروبليم يا اختي توحشت بميمتي الغربه واعره الله يجمعك بها بالخير يا ربي وتشوفيها بخير وعلى خير. الغربه تكوي كي تسمعي عليها خبر الخير هذاك هو الله يبارك. تري شارمون زكيه دو كوليا وناس تي بازا لا بناس القليعه
ناس الصنعه، ناس لوزيي، وناس يخاه، ناس طبع، وناس الشبيكه، وناس سلام دو ليون، ناس ليون وحش ليون ناس ليون جادور ليون انا نحب ليون خير منهم كاع. Dirty succès Sarah, vous avez utilisé du lait industriel, vous l'a fait main. Dis-moi la marque ou bien chez. Alors j'achète chez mon Jouage à Bir Khadem. يكومونديهم عند وحده تخدمهم بالطبع تاع كي نقول لك ناس الصنعه متحوفين. لا شفتي ناديه لو ريزولتا كاش جاك تاع المحنشه كاش طايبه. Bonjour de Paris, c'est la première fois que je vous vois. Eh ben c'est la première fois qu'on fait un live. Moi la recette de mtoum algérois, s'il vous plaît, je veux le faire ce soir, merci d'avance. Il y a pas de problème. Le mtoum. Alors vous avez de la viande hachée, des morceaux de viande. المتوم هو يقول لك الاصل يجي غير بالثوم، مي ريالمون سي ان ميت. المتوم لازم ديري له بصيله باش تلبي المرقه تاعك، سينو يجيك شورورو دوك تحكمي بصيله فولا ميكسي، ديري بصيله صغيره ماشي بزاف كبيره، فولا ميكسي، زيدي لها معاها السنينه تاع الثوم باسكو يحب الثوم بيان، زيدي لها القرب. فما تخص 5 سنين الثوم. لا يحب الثوم فوالا. دونك تحكمي الطنجره ديالك، ديري فيها شويه سمن وشويه زيت، تقلي اللحم تاعك وتنحيه، ديري البصل ديالك. استناي دقيقه مولات المتوم دوك نرجع لك صاغه. انا شوفوا كاش راهو اتونسيون شوف اتونسيون سي شو. نو سافا جاريف الفير. شفتوا كاش تحمروا ويقعدوا كروستيانت. لو كان نخليهم يبردوا يقطروا فوالا. شوف باش نقطروهم سي كوم سا نوقفوهم فوالا في الكسكاس. بون لازم يتكالاو ساولي قال فوالا سي شو سامحوني. الوغ مولات المتوم كي تقلي اللحم تاعك، ديري البصل تاعك بالثوم الى ميكسي، تزيدي له الملح، فلفل كحل، شويه فلفل كحل الا عندك بافغو بلون سي انكور ميو، دارت السمن بالزبده سمن بالزيت بيان سور، شويه كمون، شويه ما ديريش من الديبار الكمون باسكو يمرر لك ويكحل لك المرقه تاعك، وشويه وعود قرفه راكي تقليهم بيان، ومن بعد تمرقي وتخلي لاصوص تاعك طيب. الا عندك الحميصه طايبه استناو ودخلوا لي في اللايف دونك خسروا لي الحاله، اصبروا. الا عندك الحميصه طايبه دونك ديريها مع الاخر، والا حميصتك ماشي طايبه ديريها مع اللحم الطيب دومبلي من الفوق من الاول. اونتر طون تحكمي لي بولات تاوعك، تدوزنيهم بالثوم والكمون وفلفل الكحل والملح، وديري غولي بولات وتحطيهم دو كوتي. كي يكون خلاص قريب يطيب لك اللحم ديالك مليح، وبلونجي لي بولات تاوعك داخل المرقه وتخليهم يطيبوا على راحتهم يجوك. عندك ما تمرقيش بزاف، المرقه ما لازمش تغلبكم باسكو كي المرقه تغلبكم تجيكم الماكله صامته، ويجيك المتوم تاعك بنين وما شاء الله عليه. المتوم ما يندار بالمعدنوس، ما يندار بالحشيش، هذاك سي البدايع اللي راهم يديروها. حبيتي المتوم تاع العروسه على بلاص دي بواشيش تنحيهم وديري اللوز محمص في الزبده، يجيك علامه بالطبع والشان. فوالا انا المتوم تاعي ندير فيه بصيله باش تلبي لي المرقه، سينو يجي شورورو. الله يسلمك حنونه. En 2020, vous avez fait quoi? J'ai travaillé. J'ai été confinée parce que j'ai contracté le Covid. Voilà. استناو دقيقة استناو. ماما ne sort pas. Alors شوفوا كاش صفات المحنشة. جاد غونتر جاد. نديرو خطيوة من فوق. خليه خارج برا. خليه في البيت ماما. المحنشة كاش صفاتها من الزيت تاعها. لازم تفرغ من الزيت باش ما يجيناش هذاك لو غو. دير غطيوه ولا تبسي بلا ولا واش عندكم وتعبزوا عليها وهي الزيت كامل راهي تتلق كامل اللي طابت فيها. فوالا شوفوا قبل منكم ماشي لا دقيقه ما نوريها لكم. نوروا لهم رانا في اللايف ما نكذبوش عليها. هاي ان شاء الله. شوفوا كاش جات الله بيان دوغي محمره كلوستيون طايبه على قانيها. كلوستيون تاكدي. شوفوا الزيت مقبيله درت، شوفوا شحال درت وشوفوا شحال نحيت. ما شربتش بزاف. نو
C'est la qualité تاع الديول كاع. Attention tes cigares نزيها. Alors j'ai bossé pendant toute l'année. Alors j'ai mon téléphone qui va se décharger. صبروا دقيقة. لازم نقعد هنا دوق. Voilà. C'est mon téléphone qui va se décharger. سامحوني. يعطيكم الصحة ناس طبع والشان. نستناو نعاود ندور لكم لا كاميرا باش تشوفوا. ها هم لي سيجار مازالهم شوية برك من تحتاي سي بون. راكو تشوفوا لي سيجار. ما لازمش يحمروا لكم بزاف باسكو الا يبسوا بزاف. فوالا يا يما دوختيني. الوغ ساره انا انت هي مولات العصوصات. الا ما فهمتينيش قولي لي بعتي لي اون بريفي دوك نكتبها لك. جو فيان داشتي لاباري ا رشتا وقتاش بونو فات ان لايف با تاع رشتا نديروها لكم. نديروها الجمعه الجايه. خالده المتر خالده عندنا متر خالده هي لا بيرفكسيونيست تاع الرشتا. عطيني غراف نديروها لكم. Il n'y a pas de problème Nadia. On va organiser ça avec mes soeurs. Alors شوفوا كاش حتشربها. Après ما elle a يغوتي من الزيت اللي طابت فيها. هاي تشرب فيها بهذاك العسل اللي كانت طيباته ماشي طيباته طلقاته وخلاته برد ودوك راهي تعسل بها محنشه سخونه وهو يفو فريمون نبيبيها تكون لازم كاع يديك مغطيه ومن بعد تشرب واش تشرب وتنحو تصفوا لها. الله يخليك حوريه الله يخليك. كوم سا اي اون فا لا ليسي. هذه هي المحنشه خلوها تتعسل ما تغطوهاش باش ما تنداش باش نتفاهموا. ما تغطوها. فات با ليغور دو كوفرير. هي سخونه هكذا بعسلها. ايمان ساد قولي لنا شكون انت ما عرفتكش. ما عرفتش ارواحي ندير لك الخفاف تاعي شباب. نجي ديري لي يا ساميه الخفاف تاعك ديري لنا لايف. الوغ شوفوا هاي حتخرج كاش سابان بيان سور سابان محطوط سابان للدراري سابان عليا سابان ولا بوش نورمال باش يجينا العام خضر كيما السابان. فوالا هاكو شفتوها نعس من تحت باسكو نورمالمون سي بون تكون فوالا كتشوفوا كاع ساير داير ان شاء الله. ناس مارساي اهلا مارساي نوتر دام دو لا غارد سلموا لنا عليها. نوتر دام دو لا غارد وي. يا جوي قولي لي شكون انت اللي فري لك ما تعبروني ما والو انا اللي نبعث لك. شكونها جوي جو سي با. Recette des cigares s'il vous plaît. J'adore. Ils sont parfaits. Bravo les filles. كل صباع بصنعة. الله يخليك نادية. الله يعطيك الصحة. الله يعطيك ما تتمنى ان شاء الله. امين اجمعين كامل رانا هنا. قولي لي ساره واش خصك بعتي لي با بروبليم. الرفيس نديرو لكم قسنطيني. فوالا. ونمشلوش. ما aussi le متوم ندير له بصيله. Et les amandes chez moi ils n'aiment pas الحميصه. Voilà comme chez moi. Voilà. المحنشه يا يما اليوم تخرج لنا في البيبي يا حبعتي لي بيكسو جي يديك يا مخلوقه. والله حيتي نقول لها بعتي لي بيكسو جي يديك خليه. قالت له ناك يا جوي خليني انا اللي فري لك راني هنايا سكتي انا اللي فريت لي بيبات لي ميليو دو كولتور دوكا ندوروها محنشه. جيبي لنا ندوروها محنشه مع لا كونجونكتور نقول لها قالت لك نزيها الا تعرفي صراحه صافي تعرفي نزيها. نسيتيني صاحبتي القديمه عندي اجونس دو فواياج ايمان واش راكي. ايمان لاجونس دو فواياج تاع باب الزوار سي جو مو ترومب با. واش يوسف. Youssef, exactement. J'ai compris pour la recette de métal. Merci beaucoup, tu as bien expliqué. Douartine avec les recettes du réveillon et les menus des autres jours. C'est les traditions. Avec تربينا عليهم هكذا. قولوا اسمعوا احنا ماناش دايرين باش نخدموا هذا. صراحة جبنا ربي وشاعل ولا شي حاجة. هذا وين شارجي. قولهم حنا on fait pas ça pour le travail ou pour l'argent. حنا on vous fait واش نديروا في حياتنا كل يوم. C'est mon profil أنيسة كوكب. لا نو أنا mon profil سارة وشوفوا فيها لا فوتو تاع ماما الله يرحمها. ما فيها صورتها. تاع وس جودي. Vous vendez le Non, on la vend pas madame. On vous fait la démonstration comment vous la préparez. جاتكم روعة المحنشة. الله يخليكم. وهاو السيجار واقف. وهاو السيجار راهو. راني نوقف نحرق في يدي مي بون. أنا طفيت لو فلاش باسكو راح يديشارجا مون تيليفون. سامحوني. با وي سي الميتي دو شيف مدام. فوالا هام المحينشات ها فوالا. وهم لي السيجار الله الله. هنا عسلنا المحنشة الكبيرة.
حنا دوك نعسلوا لكم المحينش السيجار نخلوه يقطر مليحه باش نتفاهموا. لا برنسيس انيا ربي يحفظها لك. شوفوا باسكو شوفوا واش نلقوا لي يطلق الاخر. خلوه بصح لو بلاطو تاعهم وراهو نحيتو هاني عمرت فيه زيت. فيه زيت من فوالا ما شربش بزاف. قول لهم دوكا نخلوهم هكذا يبردوا شويه ويتلقوا زيتهم مليح ونعسلوهم ونوري لكم وتشوفوا لي فوتو دو. مرحبا بكم. دونك فوالا كون شفتوا كاش عملناهم دوك نخلوهم برك يقطروا مليح ونعاودوا نعسلوهم شويه. Et voilà, on vous fait un petit coucou. إلى اللقاء على خير et à la prochaine. في فيديو آخر. لا جو كوني نازهة افون سارة عشرة قديمة. هذه ايبيام هذه جويدة هذه. جويدة قولها كاش كاين le numéro du gars. Oui, tout de suite je vais faire je vais prendre en photo ma table et on va et je vais vous poster par-dessus le numéro. قولها إلا جويدة قالت لك نازهة كيف راهو جويدة كاش سلعة ليفري لي كاش السلعة كاش اتيستاسيون دريغور. احكوا لنا برك احكوا لنا واش صار فيكم يا ربي. نوبلي با لو كونتاكت دو جواجا خلاص درت له لا بوبليسيتي اسكتوا برك. الله غير هاي ثاني اللي تحب تكوموندي شخشوخه ولا اي اون ان بون كونتاكت. حنا سي فغي نديروها في الدار مي بصح عندنا اون فوازين لا في سوبر نديرها. شوفوا دير شخشوخه المعارك اش نكوموندي من عندها ونوري لكم. انا كي نحب نعاونها نكوموندي عندها بصح الي بروبر. ميرسي دو. وعجينها عجين وراقيها وراقي الله يبارك. كي تشخشوخه كي المعارك كي الخفاف ديرهم يشهوا. قولوا لنا نعطيكم. لا رانا هنا يتعلموا كلش ما كاش تفنيين. يلا شمروا على يديكم من والو نديروا حاجه كبيره. يلا برافو لي في ربي يقعد لكم صحتكم ان شاء الله. ميرسي لي في يعطيكم الصحه. بليزير. ميرسي ا فو جو vous embrasse tous. لا مارك دو ديول سي دي ديول اشتي تاع الدار مخدومين عند واحد في بير خاتم. دونك جو بوست لا تابل اي جو بوست le numéro تاع السيد تاع الجواج وقولوا له de la part de Sarah. Voilà, salam, portez-vous bien. Il y a mes sœurs qui viennent d'arriver. Voilà. أنا حبيتكم. بسلامة. au revoir. الضيوف فقط. إلى اللقاء. جبتيها نازهة اي صار عليك جميدة. كاش جميدة احكي لي واش راك صاري فيكم. انا راه كلينيك حنا تازل ولا سوسيتي تازلت من بكري يا اختي. خليتيها لي تحصل بها. ويلي اي خليكم ما تبيعوليش فلاي على كلينيك. بلاك ليستي لا واش درت لكم انا. هي البروغريس انا سي بيا مهيبه. aïe allez au revoir les filles. Je reçois mes invités. نجيب لك واش تحبي قولي لي برك. استناو دقيقه. اي بدات تشرب لي دم بون لي دم. اي بدات تشرب العسل تاعها. واش قالت لك واش تحبي قولها ميرسي ما شيري يعيشك. فوالا العسل تاعها بدات تشربوا. دوك نزيدو نعسلوا لكم لي سيجار ونورو لكم لا بريزونطاسيون مع بريق اتاي ان شاء الله. والله ما كان المحل كاين لي لايف نورو لكم ما نبيعوش حنايا. سي بور لو فانك. جويدة واقيلا نقلبوها. غير قولي المعلم تاعك نقلبوها محنشات وسيجار. ها جويدة مع بن احمد والله ما حنسلكوا. قولوا قدك نازيها غير قلبها سيجار ومحنشات. Merci mesdames, merci tout le monde. Au revoir. On va vous poster les photos. Allez, grosse bise.